وهلا بيكم. هذا اليوم الفيديو الثاني لهاي البي ام. صبحية هسه قلت اصوركم السيارة قبل ما نبدي بيها شغل وقبل ما نسوي اي شي بيها، فخلينا ناخذ نفرع عليها. هاي السيارة 1994 8 سلندر بي ام دبليو اي 34 الفئة الخامسة. خمسمية وثلاثين اي. هذا النوعية نوعية كلش نادرة يجي من عنده 8 سلندر. تايراتها ما شاء الله زينة. عندنا البانل هنا موجودة. داخلها عليها تنظيف، رادي لها ديتيل. شنو قلنا؟ غسل السيارة مثل ما قلت صار لها 4 سنين متروكة، تحتاج هسه شغل هواي على مود ترجع تشتغل تصير توب. بس شي على شي نقول سيارة ما شاء الله مو سيئة. طبقة، اسمع الطبقة 4 سنين وموديل 94 واسمع الطبقة. اسمع تجيب لي سيارة هسه هيك طبقتها. المشاكل يعني بالقشر، هاي اللزقة لازم تروح حرم السيارة حرامات. هاي واكو هم بالقمارة اذا شفتوها. بس البكم ما شاء الله ولا غلطة، لا صبغ رادلها كل شي ما رادلها، بيها طعجة صغيرونة بذاك الشاملغ الخلفي هاي هنا، وهاي كل شي بسيط. مرايا التحكم، السيارة مثل ما قلت ما شاء الله حلوة. بس شنو بعد من نشغلها نشوف شو يصير بيها اذا اشتغلت ان شاء الله خير. طبعا انا بصراحة ما احب اللون هذا الداخل، احب الداخل رصاصي او اسود. فانتوا شنو رايكم بالداخل اللي يصير تقريبا جوزي؟ شوفكم. طبعا هاي الحنينة عندنا من هناك ما ننساها. ما شاء الله. شوفوا المحرك 8 سلندر، طيارة موجودة هنا. شوف نص البنيد محرك، اذا يا نص البنيد قصدي كله. طبعا هذا المحرك المحرك هذا مال البي ام تقدر تعدل عليه لحد اخر يوم بعمرك ويبقى ياخذ تعديل. تقدر تحط له تربو، تقدر تحط له بوستر، تقدر اشكال والوان تسوي له المحرك هذا. فالمحرك ال 8 سلندر اللي يسموه 32 فالف، اشكال والوان تقدر تلعب بيه. الشوتة تقدر تغير اشكال والوان، اشكال والوان. شوف ماكو علامات غاز جيت او مشاكل دهن بيها السيارة. بعد دهن صاير خل، بس اكو دهن تنظيف هذا كله. طبعا هاي السيارة مثل ما قلت لكم، هاي السيارة ماكو يعني كلش نادر يجي من عندها. ليش؟ هسه اقول لكم ليش. لانه هاي السيارة بسنة 1994 بي ام دبليو سوت يعني شلون تقول سبيشال اديشن من ذني ال 530، وتسمى البينا. هاي السيارة هي البينا. ف مو يعني كلش قليل اكو من عندها، ولهذا يعني انا بصراحة كنت ميت عليها، لانه مثل ما قلت لكم هاكم باعوا. هاي السيارة البينا فكلش نادر من عندها موجود، لهذا انا بصراحة كنت يعني متخبل عليها. فقولوا لي شنو رايكم، اريد تعليقات. هذا يعني شنو بصراحة يعني ما قدرت انتظر، قلت خليني انزل لكم فيديو على مود تشوفوها الصبحية والظهرية، وان شاء الله
طبعا درجة الحرارة هسه يمنا صحية بس درجة الحرارة ناقص تقريبا ناقص 10. فان شاء الله هسه ادخلها الجراج وابدي اشتغل بيها شي على مود نشغلها، وابدي اصور لكم خلال عملية التصليح، اصور فيديو على مود تشوفون شلون حتصلح وشلون حتصير كل امورها. وان شاء الله هذا الشكل راح نقلبه قلاب. اللي وياه راح نحط لها BBS العريضة، هذا يصير الشف البسيط العادي، هذا حجيب لها 18، الامامي عفوا حيصير 16 والخلفي حيصير 18، فحتصير السيارة فتشي مثل ما قلت لكم BBS حيصير، او احط لها وياه سود. راح ارتبها السيارة بصراحة، انا ناوي على هاي السيارة اصرف عليها على مود ارجعها فتشي. فان شاء الله يطلع المحرك ما بيه اي مشكلة على مود نكمل شغل بيها. هذا فيديو كلش قصير بس على مود شنو اعطيكم ابديت على السيارة، فخليكم وياي واشوفكم الفيديو القادم. وبالنهاية احب اقول لكم تقبلوا تحياتي وبيس.